عيني السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم حبايب؟ هسه انا راح اسوي لكم شرح كيف ارسال الاموال من خارج العراق لداخل العراق. عيني هسه الاشتراك ب10 دولار، مثل كبار الشخصيات ب10 دولار. عندك عضوية ال admin ب20 دولار، عندك ال super admin ب30 دولار، عندك السوبر اداري يطلع تقريبا ب40 دولار، تمام، او ب45 دولار هكذا. من هاي الاسعار. اول شي شلون اعلمكم شلون كيف تنشأ على السريع حساب وشسمه. تجي على هاي السلة. هسه انا انطيت طلب، ارجع اريد اخليه تقريبا هسه 10، اريد اخليه كيف يصير 35 دولار او 30 دولار. خلاص، اجي على السلة. ايش قد صار عندي؟ صار عندي 10 و20، هاي 30. راح اقدم طلب. كل من يقول صعبة وهاي الامور. هذا الاميل قبل شوي اني سويته، هذا الاميل عندي، هذا الاسم، اي الشارع، اي شارع عندك، المدينة، اي مدينة عندك، رمز البريدي هسه راح ابحث لكم عليه. رمز مدينة هيت، تمام. هسه رمز البريدي هذا خلاص نفسه، انسخه واجيبه على وين صار الرابط؟ هذا الرابط مالتنا، رمز البريدي هذا امسحه، نحط هذا. وين راح؟ هسه يقول لك رمز البريدي خطأ. انا نسخت واحد، هذا الرمز البريدي صح صار، تمام. هسه انا وين راح اروح؟ يقول لك لا يوجد دفع المبلغ. هسه راح انطيه منه. اذا اكو مشكلة ما يروح. عندي مشكلة، وين عندي مشكلة؟ اعتقد بالاميل اللي مخليه اني. خلنا نغير الاميل. خلاص، هسه عندي مشكلة وين؟ يقول لك لا يوجد وجود دفع اشتراك 20 مخزون كمية. وين عندي مشكلة خلنا نعطيها طلب. خلص الطلب. عيني هسه المعلومات اللي طلعنا من عندها راح ارجع لكم عليها. هسه ما عندي بيها مشاكل. وين راح يروح؟ يعني هسه انا انطيت طلب وهاي الامور وخلاص. وراح ارجع، راح القي لكم الطلب حتى تشوفون واسوي طلب من جديد، تمام. هسه من هنا نلغى الطلب. علي إدريس، الغاء الطلب. قدم الطلب، خلاص معلومات مضبوطة. يقول لك خطأ موقع. هسه أنا كملت الطلب. هاي 5 دولار عضوية premium، 5 دولار. خلاص، يعني المعلومات واضحة. تكتب هنا رقم البطاقة، تكتب التاريخ، وتكتب رمز السري وخلاص، وتنطيه دفع. هسه مني معلومات، فأنا لوحت ووضحت هناك. والإرسال كلش سهل، ما بي أي صعوبة. تقدر تحول من خارج العراق إلى داخل العراق، من ال5 دولارات إلى حد ال100 دولار، وتقدر حتى إلى حد ال1000 دولار. شكرا عيني لكم، شكرا للمتابعة، وشكرا جزيلا.